ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده انا عامله ضوافري جيل بولش. فالحقيقه هم اتكسروا. انا اقدر اروح اصلحهم، بس يعني انا قلت اجرب الاول حاجه كده شفتها على اليوتيوب، فقلت اجربها معاكم. انتوا عارفين بحب اجرب كل الحاجات معاكم. هتحتاجوا في الاول اي كيس مشروب اللي هو بيكون في باكت. هتفضوا المحتوى بتاعه في فنجان وهنحطه على جنب، مش هنحتاج منه اي حاجة غير الكيس ده. فاضي طبعا. وهنحتاج مبرد واللي هو مقوي الاظافر او المانيكير الشفاف ومقص. وهنحتاج كمان لاصق للاظافر اللي هو بتاع النيلز. بصوا، هو حتة صغيرة جدا، انا مش عارفة باينة ولا لأ. هحاول اشوف لو طفيت. لا، مش باينة. خلينا مع النور افضل. اهي هي مكسورة من هنا، وده كمان مكسور من هنا اهو. فخليني اجربها كده معاكم، هنشوف هيحصل ايه. هنقص حتة من ده شفافة، يعني طبقة واحدة. هنقص حتة واحدة بس، طبقة كده من دول. وهحط هنا يعني هحط الاول لاصق وبعدين هحطها عليها وهبردها وبعدين احط طبقة شفافة. فهسرع الفيديو عشان تبقوا شايفين، بس انا شرحت الفكرة كلها في البداية. وشوفوا انا هعمل ايه وهنشوف النتيجة مع بعض. هو الصباع ده دلوقتي ناشف. هجرب كده ابرده. بس عايزة اقول لكم ان الموضوع يعني بيحتاج وقت عشان ينشف. يعني مش بسهولة بينشف يعني. دلوقتي انا بردته خالص، يعني شكله بقى الطف شوية، بس في حتة ورقة هنا طلعت، ولا عارفة اشيلها ولا عارفة ابردها. فان شاء الله تروح بايه، باللي هو مقوي الاظافر ده. هنجرب يعني. بس هي الفكرة ناجحة جدا، حقيقي اختراع. حتى كمان ضيعت الشكل. هو للأسف علشان اوف وايت ملكي كده مش باين قوي، بس هي كمان ضيعت الشكل بتاع الورقة. يعني بصوا هنا الورقة طفت اللمعة. هي مش باينة للأسف خالص. الورقة هنا طافية اللمعة في الصباع ده. هنا لما حطيت مقوي الأظافر ظبط جدا جدا. او اللي هو المانيكير الشفاف ظبط جدا جدا، وماسك الضافر ومش بيتشقق زي ما كان. يعني بصراحة كويس جدا. لو انا هستنى، لان مش نافع ان انا اروح للأسف اصلح الضوافر اللي اتكسرت. الايد دي ضوافري الطبيعية، يعني دي ضوافر ايدي اصلا، بس دول مركبة 4. النتيجة بالنسبة لي انا شخصيا راضية عنها جدا، نتيجة ممتازة. هبرد بس الحتة الزيادة دي، وبالنسبة لي كده هيبقى تمام جدا. بس انا محتاجة احط شوية لاصق عشان هو لسه مش لازق قوي. زي ما قلتلكوا بياخد وقت طويل جدا علشان الورقة تلزق على الضافر. مش جدا قوي يعني، بس بياخد وقت. هديله حبة في الاطراف كده عشان ما يعملش معايا اي كلكعة. عايز اقولكوا تمام جدا دلوقتي، ماسك وزي الفل. انتوا اكيد شايفين الخط ده.
عارفة انت شايفه ولا لأ. اهو هو الخط ده. بس دلوقتي انا شايفة النتيجة، يعني انا راضية عنها جدا. سواء الضفر ده كده هنا خلاص مش باينة خالص اهي، دي كده مش باينة خالص خالص. يعني النتيجة ممتازة جدا بالنسبة لي. هنا لسه باينة شوية لان الكسر كان اكبر صراحة، يعني في المنطقة دي الكسر كان اكبر جدا. بس اتمنى تكون النتيجة عجبتكم، ويا رب تكون فكرة سهلة. جربوها على ضوافركم الطبيعية عادي، مش شرط تكون ضوافر جل او ضوافر اي حاجة تانية. اتمنى تكون الفكرة عجبتكم. جربوها وان شاء الله تكون مفيدة ليكم لو ضوافركم الطبيعية اتكسرت او الضوافر الجل زي ما انا عملت كده. وما تنسوش تدوسوا لايك للفيديو لو عجبكم، واكتبوا كومنت تحت علشان اعرف رأيكم في الطريقة اذا سهلة ولا لأ. وبس كده، يلا اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.